السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان الصوت غير مسموع أو ضعيف لا يمكن سماعه في الآيفون، نقوم بالتوجه إلى الإعدادات، بعدها نقوم بالضغط على تسهيلات الاستخدام، ثم نقوم بالتمرير للأسفل ونضغط على صوتي مرئي، نقوم بالضغط عليها. خانة التوازن نترك المؤشر بالمنتصف، بعدها نضغط تسهيلات سماعات الرأس، بعدها نتركه متوسط، وهيك تنحل المشكلة. لا تنسى الاشتراك بالقناة والصلاة على الحبيب محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.